السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة الخير، إن شاء الله تكونوا ملاح. بلا ما نطول عليكم، اليوم عندنا مراجعة على هاد زوج لي برودوي اللي بعثهم لنا شركة تاع ايلونزي، واللي هما اضاءات LED لايت. مي شنو؟ ماشي غير LED، مي RGB لايت. RGB لايت معناتها تقدر دير فيهم مام الالوان، يعني تقدر تخير لون وديرو في الاضاءة تاعك، وراكو تعرفوا. على كل حال نبداو ديريكتومون بالاضاءة الاولانية هذه اللي هي فيجيم VL3. نشوفوا واش كاين في الباطة. الحاجات اللي نلقاوها داخل الباطة هي كتيب تعليمات، كابل شارجور تيب سي، بوشيطه صغيره مخدومه بالقماش، والاضاءه. الفي ال 3 هذه علاش خيرتها انايا؟ شغل بانت لي بلي صحيحه شويه، وبعد كي رفتها حسيت بلي صحيحه. هي مخدومه على كل حال، هذا الاطار هذا الخارجي مخدوم بالبلاستيك، وشنو فيها اطار داخلي مخدوم بالميطال، يعني شغل حاجه ثقيله وصحيحه. نلقاو فيها زوج سكرو ماونتس، يعني وين تقدر دير الفيس هذاك تاعك، سواء ديرها هكذا بالعرض ولا ديرها هكذا بالطول، وهذه يعني حاجه مليحه شغل خمو فيها. من هذه الجهه نلقاو زوج USB، واحد فيهم تايب سي اللي نقدروا نشارجيوها به بالكابل هذاك اللي جانا في الباطا، والدوزيام تايب A، يعني هذاك الكبير هذاك اللي نعرفوه كاع جاي في لي لابتوب وبارتو. هذايا مخدوم باش تخرج منها الانرجي، يعني تقدر تبلاصي الكابل تاعك وتشارجي بها سواء تليفون تاعك ولا حاجه واحده اخرى، يعني اللي تستخدمها كوم باور بانك. من لاريا نلقاو LCD سكرين، يعني ليكرون تاعها هنايا، وعندنا 4 قفالي اللي نقدروا نتحكموا في لي ريغلاج تاعنا اللي بانوا هنايا في LCD. كي نشعلوها ديجا هي دوكا راهي 29% وراهي 3000 كلفن، يعني راكم تشوفوا بلي راهي شويه صفراء ولا باس. هو يبان لي في تاعها مالغري كو اضاءه صغيره، شوفوا راهي خارج الفريم واحد نقولوا 50 60 سنتيمتر، ويبان لي في تاعها مالغري كو راهي غير 30% فقط. في المود هذا الاولاني نقدروا نبدلوا الكلفين تاعنا، يعني الحراره تاع الضوء، لا تمبيراتور، من 3000 حتى ل 6500، يعني مجال مليح لا باس به. ونقدروا ثاني نبدلوا الانتنسيتي، يعني الشده تاع الضوء هذيك تاعنا من 0 حتى ل 100% بانكريمنتس، يعني تاع واحد، يعني بتدرج 1 2 3 4 حتى ل 100. هذه حاجه مليحه وحاجه ماشي مليحه، بس شغل طول شويه باش تلحق حتى ل 100 اذا حبيت زعما دير ايفي بلي تكون ظلمه ومن بعد تضوى. مي يعني خلاونا هذيك الدقه هذيك باش نخيروا سوا شحال نحوسوا حنايا في الشده تاع الاضاءه. المود الثاني اللي هو HSI معناتها هيو ساتوريشن انتنسيتي، تقدر تبدل في هذا لي 3 ريغلاج كيما تحب. تاع هيو معناتها اللون، تخير اي لون تبدل كيما تحب. ومن بعد ساتوريشن، الناس اللي تعرف لا فوتوغرافي، ساتوراسيون معناتها كي تزيد بزاف ساتوراسيون لي كولور هذوك يقواو يولوا مساتوريين، وكي تنقص لها يذبالوا تولي قريب نواري بلون. اسمها هنا تتحكم ثاني في ساتوراسيون تاع الضوء تاعك. وعندك الانتنسيتي، يعني شده تاع الضوء من 0 حتى ل 100 كيما شفنا في المود الاولاني. عندنا ثاني المود التروازيام اللي هو افكتس، عندك بزاف لي زيفي كيما هنايا مود فاير، يعني النار، شغل تنقص وبعد تضوى وبعد تنقص، كو شايفين. المهم عندنا بزاف لي مود، ومن بعد نشوفوهم ديريكتومون بالواحد. عندنا من بعد ثاني المود سات هذايا تقدر تخير فيه لون من 7 الوان تاع الطيف، يعني الالوان تاع قوس قزح كتعرفوه. يعني هنا تقدر ديريكتومون تخير اللون اللي راك تحوس عليه نتايا بلا ما تقعد يعني تريقلي بالواحد زوج حتى 360، شغل بزاف. هنايا عطاو لك يعني لا بوسيبيليتي باش تخير ديريكت اللون اللي راك تحوس عليه، وتقدر ما تبدل في الشده تاعو. وعندنا المود هذا الاخراني اللي هو SOS، يعني اذا تبحرت وكانت عندك الاضاءه هذه خليها هكذايا، واللي رونفور هما يجيو وحدهم. ونروحوا دوكا الاضاءه الثانيه اللي هي R70، يعني R70. نشوفوا واتس ان ذا بوكس. في الاضاءه تاع R70 نلقاو كتيب تعليمات، كابل شارجور تيب سي، كولد شو ماونت، كليا لان، والاضاءه تاعنا. الاضاءه هذه تبان سوليد، عندها الفريم تاعها ديريكت ميطال، ما كاش اللعب، ماشي بلاستيك من برا وداخل ميطال، كلش ميطال ديريكتوم. هذه حاجه يعني تفرح، باسك على بالك بلي الاضاءه هذه راح تشد لك اكثر، تحمل شويه. الحاجه اللي عجبتني فيها هي هاد السيستم هذايا اللي داروه، شغل تقدر ديريكتوم تخليها هكذا كيما راهي عادي، ومن بعد اوب تخرج هذايا باش يعاونك تقدر تمونطي كيما تحب ديرها هكذايا، تحب هكذايا كيما تحب، يعني شغل براسك. كيما الاضاءه الاخرى نلقاو هنايا البورت تاعنا تاع التايب سي اللي نقدروا نشارجيو به، مي عكس الاضاءه الاخرى ما عندناش تايب اي اللي نقدروا نشارجيو به حاجه واحده اخرى. شغل هنايا ديريكت فاقوا بلي العفسه هذيك ما يعني ما تحققهاش بزاف، مالغري كو هاد الاضاءه هذه فيها 5000 ملي امبير، يعني الباتري تاعها
لا باس بها. عندنا من هذه الجهه هذه زوج لي مولات، يعني الدويرات هكذا اللي تقدر تبدل بهم ريغلاج، وهذا السيستم هذا عجبني خير من السيستم هذاك تاع الزائد والناقص اللي جا في الاضاءه الاخرى. وعندنا ثاني الاون والاوف تاعها وحده والمود وحده، يعني زوج قفالي هذوك اللي كانوا في قفله واحده في الاضاءه الاولى خلاوهم هنايا كل قفله وحده، يعني تتحكم في الاضاءه كما تحب. والحاجه اللي عجبتني يعني في الاون اوف هذاك لو كان تعبزوها هكذا خطره تشعل وتطفى، مالغريكو هي مازالها شاعله، يعني ال سي دي هذاك تاعها يقعد شاعل يوجنو رابيد، سما باش تحب توفر شويه الطاقه اوب طفيها خليها هكذا ابيبري، بعد كي تعاود تبدا الخدمه تاعك عاود عبز هكذا تبدا تشعل. عندنا يعني المود الاولاني اللي هو سي سي تي، يعني الاضاءه العاديه، نقدروا نبدلوا فيه لا طومبيراتور من 2700 حتى ل 8500، يعني فيها رينج لا باس به، تقدر من اضاءه يعني صفراء حتى الاضاءه زرقاء، شغل مليحه هذه. عندك الانتنسيتي تقدر تبدلها كيف من 0 حتى ل 100، بصح شنو بالرولات هذه ولا لامولات هذه شغل سهله، شغل ديريكت طلع ديريكت تهبط، تقدر اذا حبيت بالعقل تقدر بالعقل، تسمى نتايا تتحكم في السرعه هذيك تاع التغيير. في المود هذايا عندها واحد العفسه شابه اللي هي جرين والماجنتا، يعني تقدر تزيد في الجرين وتقدر تزيد في الماجنتا اللي هو الاخضر ولا الفيولي يعني البنفسجي. اسم الاضاءه هذه تقدر بار اكزومبل يكونوا عندك بزاف اضاءات وكل وحده اللي من شيفتي بالك وحده رايحه شويه للاخضر، بالك وحده رايحه شويه للماجنتا، يعني هذه الاضاءه هذه تقدر هي تريغليها على حسابهم سوا. نروحوا دوكا عندنا المود الثاني اللي هو HSI كما شفناه في الاضاءه الاولانيه اللي هو هيو ساتوريشن انتنسيتي. كيف تقدر تتحكم في الالوان تاعك، وهذه بلا مولات هذيك شوفوا شحال سهله، شغل يبان لكم ديريكتوم هاي لك كيفاش غادي تبدل الالوان هذه. وعندنا المود الثالث اللي هو سين اللي هو نفسه المود ايفكت في الاضاءه الاخرى، وعندك يعني 20 ايفكت اللي تقدر تخير منهم في الاضاءه هذه. فوالا انا شفنا يعني الاضاءات تاعنا هذوما واش فيهم واش ما فيهمش، واش يصلحوا واش نقدروا نديروا بهم، شفنا يعني ابيبري كل حاجه. وانا يعني صراحه عجبوني في زوج مخدومين كيما يلزم، فيهم كاع لي ريغلاج، فيهم يعني بزاف حاجات اللي يسهلوا لك الخدمه. مي وشنو انا ملت شويه لهديه باسكو علاش تجي ديريكتومون كاع واش كاين في الباطا تقدر تخدم به، شغل هديه لازم لها شويه لي زاكسيسوار هكذا باش تولي تقدر تخدم بها علاز. مي هديه ديريكتومون واش كاين في الباطا يكفيك. وزيد هي كيف هذيك العفسه تاع تكير تقدر تبلاصيها وين تحب، يعني وين تلقى حديده اوب حط لك ليراج تاعك وسي بون راك فاريها. هاد العفسه شغل تسهل لك بزاف الخدمه بها. اصبر انت كاع ما فهمتهمش باللي الاضاءه هذه فيها المغناطيس ماغنيتس، تقدروا تعلقوها في نامبورت كال حديده بلا ما تسحقوا حتى اكسسوار. كانت هذه المراجعه تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.